معقول لحد هسه ما عندك من هذا الميزان بالبيت؟ هذا الميزان ضروري بكل بيت عراقي موجود. هذا ينطيك تفاصيل كاملة على الجسم، ميزان الكتروني. تعال خلينا نشوفكم الوزن مالته. نشغله من هنا ابو عليا، ندوسه، تمام، اشتغل عندنا هسه الميزان. هذا نربطه على التليفون مباشرة. تعال هنا نعطيه بدأ الوزن. شوفوا لي هنا بدأ الوزن. نصعد على الميزان، 89.15. ننزل لجوا، 89.15، ينطيك القياس بالمضبوط. تعال هنا، تعال تعال تعال، شوف لي يا حبيبي شو ينطيك هو. سجل الوزن، ينطيك وزنك، الدهون، وزن الدهون، نسبة العضلات. شوف لي هنا وزن العضلات، الدهون الحشوية، المياه، وزن المي، سعرات الحرارية، التفاصيل كاملة مالت الجسم ينطيك اياها. وهذا شنو؟ يربط على التليفون من خلال هذا الباركود. هذا الباركود تخلي الكاميرا عليه وتنزل برنامج. وشنو يجي بعد؟ كيبل مالته مالت الشحن. هذا الشحنة مرة واحدة يظل عندك اسبوع اسبوعين. وتجي بيها الفيته مالت الخصر. شوفوا لي الشكل وال design مالته المرتب. شوفوا لي هذا بعد هذا الميزان لازم كل بيت عراقي موجود. هذا يعطيك تفاصيل كاملة على الجسم. انت رياضي لازم هذا الميزان موجود عندكم. شنو منتظرين؟ سارعوا بالحجز، الكمية مالته كلش محدودة.